أنا تورطت ورطة كلش كبيرة وما أعرف راح انحكم مؤبد لو انحكم إعدام. أنتوا شو تقولون؟ أنا بريء لو أستاهل اللي دا يصير وياي؟ انتظرونا بحلقة اليوم وراح تعرفون.